عندي les boîtes. ديما تهلا في البواطات، الالعاب عندهم قيمة الا كانت عندهم البواطه الاصلية ديالهم. تقدر تزاد القيمة في 10 غير على ود البواطه ديالها، ولا ما عمرها تحلات البواطه كتزيد عاوتاني تضاعف la valeur ديالها. ودابا هادو بغيتي تبيعهم كلهم جملة ولا تبيعهم؟ لا، l'article. l'article. الواحد. oui. ولكن كل واحد بالثمن ديالو مختلف. اه، داكشي اللي قالت لي، كانت قالت لي. ودابا حنا الا عطيناك في هذه المجموعة كلها بحال واحد 500 درهم، غتقبل؟ 500 درهم قرجه راه مزيانه، 500 درهم. كلشي. راه اكثر من نفرحوا بهم شي وليد، لان القيمة ديالهم حيت الالعاب، ياك الالعاب تتاخذ القيمة ملي تتقدم. كاين واحد النوعية اللي تتاخذ القيمة وتتباع في الاسواق، ولكن بعدا ما كايناش البواطه كي قال السي سالم، الله يعطيه الصحة على هذه الكلمه. وجوج ما ماشي شي وحدين اللي تياخذوا دابا، يمكن من دابا القدام يسواو شي حاجة. oui. على حسب الطلب. عزيزه عجبها داك الشيء. وانا لعبت بزاف فيهم ملي كنت ياك. صغيره، donc شفتك تتقلبي هذا كيعجبوك. هذا. كيذكروني في الطفولة ديالي. ويشريهم اذا. ودابا بحال les tendances sont un peu à la mode و رجعوا ولاو دابا تيلعبوا بهم. بهم، صح. souvenir. بصح كيلعبوا. souvenir. بصح كيلعبوا بهم الوليدات بزاف les Playmobil. شحال كاينين تما؟ شحال كاينين؟ شي واحد؟ 30 تقريبا، شي 27 ياك ولا oui. 28. نبداو l'enchère. انا 500 درهم عطيت في le lot. le lot كامل. اه عزيزه، ما مثل ما بغيتش. دارش. 550. خليني عزيزه ناخذهم ب 600، 600 كلشي. صراحة انا ما كتشوف فيهم ما ساخيش. ما ساخيش، راه داك الشيء هذا هو ال problème صراحه. واحد النصيحة مني، oui. من الافضل خليهم ويمكن ياخذوا قيمة من دابا القدام، لان دابا ما عندهمش قيمة كبيره. شحال انت باغي كتقول فيهم، باغي كتظن انهم غادي يجيبوا زعما بالنسبة لك انت الثمن اللي اللي سلكك شنو هو؟ ما جاوبتيش، شحال تقريبا؟ وانا نقدر نبيعهم ديك 700 درهم، ماشي مشكل. لا، اخر ثمن هو 600 درهم. بغيتي 600 درهم اجي ناخذها. 26، كاين 26 واحد. ناخذهم. ماشي 30. 27، 27. 27، 27، alors 7 و 600 درهم، 700 درهم ما بعدش بزاف، توكل على الله و اخر ثمن 600 درهم. صافي. اللهم يسر. شكرا. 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 بصراحة 600 درهم اللي باش بعت ما كنتش مقتنع بها بزاف، لدرجة اللي كانت شوية القيمة ديالهم مضافة ليا بزاف. القيمة ديالهم اللي عندي زعما كان من الصغر وانا كنتبع هذوك les articles، القيمة الصراحة ديالهم انا كنت باغي فيهم كثر، mais الصراحة 600 درهم الله يسخر، هي فلوس، ولكن بقاو فيا الصراحة بزاف.